سلام أمانيال ميديا تي في سلام كتكون دا تمنخون حج ما بفلي زبالة أرستي تمليسكو اللخو ماليتي نايلون معانتي أرستنا زخون موشن سيكنس تباهيدي تسوع ماليتي ناي من قصقاس حمام ماليتي بحفشا بمن قصقاس سخصت حمام ماليتي أبزحتنا زي حمام زي تموكيرنا لخون كون نخلينا أماكينا موبايل كتقام كلنا أقر قريب لنا وي تبقى سمعي تايسمعنا ماليتي سو نز نقر زي كميقيرنا خنو قرخم نخل بحانساب كنري إنا ماليتي إز نقر زي دم آيفون سيتين آتينا إنا سيت آب كنقبرو ويكا كندالوا ماليتي إرمي إغن سابسكرايب ندا قبرنا بيتسب نخون أبقات سالي بزحاشة فيديو زبالة فيديو بنسوهم زمرأسكم فيديو كنملسكم سابسكرايب كيركم زنهم عليكي هرايم بار حجي سيتينج نخفتو ماليتي ناب ايفوننا اتينا دحرو سكرول داون غيرنا تحت وريدنا ابزا تريوا زلكم accessibility تول زلا نطوق ماليتي دحرو نشتي ورديلكم كا موشن زبلوكم አለው አብታ موشن ታቱ show vehicles motion ዝብላሎ አባን ደግ ማለቲ እጂ ቀጥታ መጸና መስደቲ አውቶማቲክ ነው ደብሎ ማለቲ show ከማገና ነታአረው ጠብይና show scroll down ገርና ታህተ ማለቲ ከምስትሪ ወዘለኩም ነቀጻህሊ በቀልዲሉ access ነው ትገብሮ ወይካ نخطقير وغيره أبستري وزلهم عد كنترول لكم ماليتي شو سيرش لكم كترخوات خليكم ماليتي تا موشن سيكنس لكم نتصحفكم تغيرات متصلكم next time كاب كمزيلكم كل اللي لكم ترخوا بقدلوا كترخوا تخليكم ماليتي عب لعلق متصلكم ماليتي واي فاي نخن كفت ديو مبرحات نخن ولع ديو داتا نخن كفت ديو بحفشا مسؤوس لازم تسي مسؤولي متساء ماليتي so next time كتولعوا خدالي هلهم بقرابا سكرول داون غيركم كم دي اغيركم كتولعوا ويكتطفوا تقولوا وتقدطروا تقولوا ماليتي بحفشا بيلا حجي أطعامو رئينا لنا ماليتي حجنما ንምንታይ ከም ዝጠቅምን ማአስ ከም ንጥቀመሉን ከአ ክንሪኢና ማለት እዩ እዚ ንምንታይ ይጠቅም መስለኩም ከምዚ ሰብ ንኣብነት ማኪና ዘይክእል ገለገለ ኾን ጎሎ ማስቲካ ዝጥቀምሉ ማለት እዩ ከምኡ ድማ እዙን ከምኡ ማለት እዩ አውቶማቲክሊ ኢልና ከማን ኣለና ማኪና ድዩ አባቡር ድዩ ወላ ኣብ ሳይክል ምስተሰቀልና ወን ይመጽእ አውቶማቲክሊ ከምዝትሪእዎ ዘለኹም ነጥብታት ማለት እዩ زرما عندها قعزنا موبايل كتكن كلنا أجرجر نخيب لنا ويكا نخيح ممنا زحق زي ماليتي نايلو ما أنت مدبنا نزي مثل نيرو تسفى قبل فاتي خمون طعام رخيبكم من كتكونوا حتى وير إيدو مزهلوكم أبوتاكم أنت نقورني أبقى تسالي كسامنا الرحم سلام